اللهم في هذا الصباح اجعل لنا نصيبا من كل خير، وادفع عنا كل شر يا الله، وافتح لنا أبواب رحمتك وكرمك. اللهم اكتب لنا من الأقدار أجملها، ومن الرزق أوسعه، ومن التوفيق أكمله. اللهم في هذا الصباح اجعل لنا نصيبا من كل خير، وادفع عنا كل شر يا الله، وافتح لنا أبواب رحمتك وكرمك. اللهم اكتب لنا من الأقدار أجملها، ومن الرزق أوسعه، ومن التوفيق أكمله. اللهم في هذا الصباح اجعل لنا نصيبا من كل خير، وادفع عنا كل شر يا الله، وافتح لنا أبواب رحمتك وكرمك. اللهم اكتب لنا من الأقدار أجملها، ومن الرزق أوسعه، ومن التوفيق أكمله. اللهم في هذا الصباح اجعل لنا نصيبا من كل خير، وادفع عنا كل شر يا الله، وافتح لنا أبواب رحمتك وكرمك.